داكشي راه يكون في الفيس. واه شوف اصاحبي، انا ديك السيمانة كنت محتاجك ديك السيمانة، اما دابا ما بقيتش محتاجك لان دبرت على راسي بكل بساطة. انا بغيت نوصل لك واحد الفكرة وخذها مني انا، كون راجل. بنادم ما مزيانش، حتى كتولي انت كتبان في التلفازه وكتصور شي حاجة هو كيتوحشك وبغي يكون معاك راجل. الرجولة ديال والو والله العظيم. كنقولها لكم، كنقول لكم خلوني بخاطري، كنقول لكم ما تجبدونيش، ما تعصبونيش، ما تطلعوش ليا الدم. كاين انت راجل في هاد الحومه هادي، النهار والليل كامل حاضيني ومقوسين عليا وما عاطينيش شي ساعة. هادشي اللي بغيتو، وانا درت الحامض وانا طلع ليا الدم صافي. كتعرفوا لما كندير الحامض كيطلع ليا الدم، حتى واحد ما غيناس والله شي قرض لا ناس. مشكل هاد. انا غنبرك لكم هنا وشوفوا دابا شحال الساعة وامتى غيجي الليل وامتى ما غتنعسوش وعاد امتى غتنعسوا.